آغاز کروں۔ آج کی مجلس میں الاوائل السنبولیہ کی اجازت صرف علماء فضلاء اور طلباء کے لیے ہے کہ جو درس نظامی کی تکمیل کر چکے ہوں یا کم از کم مشکوٰۃ شریعت کی تعلیم حاصل کر چکے ہوں۔ اس سے نیچے کی جماعت والے اس کے مجاز نہیں، اس لیے دور حدیث کے بعد کا عمل ہے، جو اس کے نیچے والے ہیں ان کو انشاءاللہ اس کے بعد موقع ملے گا۔ میری اس کتاب کی صنعت میں پہلے بیان کر دوں، پھر قاری صاحب کو پڑھیں گے۔ میں نے الاوائل السنبولیہ پڑھی ہے حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب عالمی نظر اللہ وسلم سے، اور میرے ساتھ اس کتاب کے پڑھنے میں شریک تھے حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب اعظمی استاد دارالعلوم دیوبند، جبکہ وہ بنارس جامعہ اسلامیہ میں مدرس تھے۔ میں نے اور انہوں نے مل کر ایک ساتھ حضرت محدث جلیل مولانا حبیب الرحمن صاحب کے سامنے الاوائل السنبولیہ کی محنت کی اور اجازت حاصل کی۔ حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اجازت حاصل کی اپنے استاد حضرت مولانا عبدالغفار صاحب سے۔ انہوں نے پڑھا تھا شیخ عبدالحق الہ آبادی، جو شیخ الدلائل کہلاتے ہیں، دلائل الخیرات کی اجازت دیتے تھے۔ اس کے استاد سے مولانا قطب الدین دہلوی، اور انہوں نے براہ راست حضرت شاہ محمد اسحاق صاحب نور اللہ وسلم سے پڑھا تھا۔ آگے ان کی سند شیخ محمد بن عبد الکریم بن عبد الرسول سے، اور انہوں نے شیخ محمد سعید سنبل کے صاحبزادے شیخ محمد طاہر سے الاوائل السنبولیہ کی اجازت حاصل کی تھی، اور ان کو اپنے والد گرامی شیخ محمد سعید سنبل رحمہ اللہ سے اجازت حاصل ہے۔ اور آگے ہر رسالے کے اندر شیخ سعید سنبل نے اپنی سند کے بارے میں خود بیان کروا دیا ہے۔ اب کتاب کا آغاز ہو رہا ہے، چلیے۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فقرأنا الأبائل السنبولية على أستاذنا وشيخنا وقدوتنا وأميرنا المفتي أبي القاسم النعماني، عن شيخه المحدث أبي المآتي حبيب الرحمن الأعجمي، عن شيخه عبد الغفار الهوبي، عن شيخه عبد الحق الإله آبادي، عن شيخه محمد قطب الدين الدهلوي، عن شيخه محمد إسحاق الدهلوي، عن شيخه عمر بن عبد الكريم بن عبد الرسول، عن شيخه محمد طاهر بن العلامة الشيخ محمد سعيد سنبلة، عن والده محمد سعيد سنبلة رحمه الله تعالى أنه يقول: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي خص هذه الأمة المحمدية بعلوم الإسناد، وجعل علماءها مرجعا للعباد والعباد، وحفظة للشريعة المطهرة من أهل الزيغ والعناد، ونفعهم إلى حفظة والنقاد، وجعل سندهم متصلا إلى التابعين، ثم إلى الصحابة المكرمين، ثم إلى سيد الخلائق أجمعين، فتلقى عن جبرائيل الأمين عن رب العالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى سائر النبيين وآلهم وصحبهم أجمعين. أما بعد، فيقول العبد الفقير إلى الله محمد سعيد بن المرحوم الشيخ محمد سنبلة، طلب مني من له حسن ظن بي وهو أعلى مني أن أسمعه شيئا من أوائل كتب الحديث المشهورة، فأجبته لذلك وإن لم أكن أهلا لذلك، لكني وجدت تاريخا لبعض الأعلام فيه دور عن تحسير المرام،
فأحببت أن ألخص مما ذكر فيه أول حديث من كل تاريخ ستره تاركا لباقيه روما للاختصار وليقرأ في مجلس واحد لأهل الاستبصار. فأقول مستعينا بالملك الديان إني سمعت بعد أوائل تلك الكتب على مولانا الشهير في ذلك الشان الشيخ محمد أبي طاهر بن العلامة الشيخ إبراهيم المدني ثم الكردي في سنة 1144 وكتب لي الإجازة بخطه الشريف المبارك وأحال التفصيل على ثبت شيوخه رضي الله تعالى عنهم. وسمعت بعد تلك الكتب كاملا وبعد بعضها من الشيخ المفيد مولانا الشيخ عيد بن المرحوم علي الأزهري البرولسي الشافعي عن شيخه خاتمة المحدثين ببلد الله الأمين مولانا الشيخ عبد الله بن سالم المكي ثم البصري. وكان سماعي منه تارة وتارة قراءة بين يديه من سنة 1127 إلى سنة 1136 لكن بعض الكتب التي ستذكر لم أسمعها منه ولم أقرأها عليه إلا أنها دخلت في عموم إجازته. وكان من جملة ما سمعته عليه الإسابة في أسماء الصحابة للحافظ ابن حجر الأسقلاني والإتقان في علوم القرآن للإمام الحافظ السيوطي وشرح الأربعين للشيخ ابن حجر الهيثمي وبعض الجامع الصغير للسيوطي. وشيخنا العلم المشهور أيضا يروي عن مشايخ أجلاء غيره كالشنبلالي الشافعي والزرقاني المالكي والشيخ محمد البقري المقري بسنده المتصل إلى شيخ الإسلام زكريا الأنصاري بسنده كما في سبته رضي الله عنه. وممن أجازني إجازة عامة بجميع مروياته سيد الشيخ أحمد النقلي بسنده المعروف في ثبته صحيح البخاري. فأقول بذلك السند المتصل المعروف في ثبته المألوف إلى أبي الوقت ثم إلى الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن الأحنف الجعفي مولاه البخاري رحمه الله تعالى أنه قال: بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقول الله جل ذكره: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. قال أخبرنا أبو الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب بن إسحاق السدسي الصوفي الحلبي قراءة عليه ونحن نسمع ببغداد في آخر سنة 2 وأول سنة 53 و500. قيل له: أخبركم الإمام جمال الإسلام أبو الحسن عبد الرحمن بن محمد بن المظفر بن محمد بن داود بن أحمد بن معاذ بن سهل بن الحكم الداودي قراءة عليه ببوشنج ونحن نسمع سنة 63 سنة 63 و400. قال أخبرنا أبو محمد عبد الله بن أحمد بن حموي السرخسي ونحن نسمع سنة 81 و300. قال أخبرنا الإمام أبو عبد الله محمد بن يوسف بن مكر بن صالح بن بشر بن إبراهيم البخاري الفربري بفربرة سنة 16 و300. قال أخبرنا الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن الأحنف الجعفي مولاهم البخاري رحمه الله تعالى مرتين بفربرة سنة 48 و200 مرة ومرة سنة 52 و200. قال حدثنا الحميدي وعبد الله بن الزبير أنه قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله
الله تعالى عنه وعنهم على المنبر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. صحيح مسلم. وبالسند المتقدم إلى الإمام مسلم بن حجاج لكتابه أول حديث منه وهو في ترجمته كتاب الإيمان باب الإيمان والإسلام والإحسان. قال: حدثني أبو خيثمة زهير بن حرب قال: حدثنا وكيع عن أحمد عن عبد الله بن قريشة أن يحيى بن يعمر قال: وحدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري وهذا حديثه. قال: حدثنا أبي قال: حدثنا كهمس عن ابن قريشة أن يحيى بن يعمر قال: كان أول من قال في القدر في البصرة معبد الجهني. قال: فانطلقت أنا وحميد بن عبد الرحمن الحميري حاجين أو قال معتمرين، فقلنا لو لقينا أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألناه عما يقول هؤلاء من قبل، فوفق لنا عبد الله بن عمر الخطاب رضي الله تعالى عنهما وعنهم داخلا المسجد، فاختلفته أنا وصاحبي، أحدنا عن يمينه والآخر عن شماله، وظننت أن صاحبي سيكل الكلام إلي، فقلت: يا أبا عبد الرحمن، إنه قد ظهر قبلنا ناس يقرؤون القرآن ويتفقهون العلم، وذكر من شأنهم وإنهم يزعمون أن لا قدر وأن الأمر كن. فقال لي: إذا لقيت أولئك فأخبرهم أني بريء منكم وأنهم براء مني، والذي يحلف به عبد الله بن عمر لو أن لأحدهم مثل أحد ذهبا فأنفقه ما قبل الله منه حتى يؤمن من قدره. وفي رواية: كله خيره وشره. ثم قال: حدثني أبي عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعنه قال: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اصطلع